السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا مرحبا أبو عزام، كيف حالك؟ كيف حالك؟ طيبين؟ ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. كيف حالك أبو عزام؟ يا هلا والله. كيف حالك؟ مشاهدينا الكرام، هذا أخونا وحبيبنا أبو عزام، وهذا من زمان صديقنا وحبيبنا، وما شاء الله عنده محل باسم عطارة جبال اليمن. باسم عطارة جبال اليمن. ما شاء الله ما شاء الله. أخونا أبو عزام، عرفنا عن محلك. والله محلنا يختص بالقهوة وبالهيل بالتمور بالمكسرات بالعسل. العسل أنواع، ما شاء الله. بالبهارات بأنواعها، أيوة. في الصوابين، في الكريمات، في الزيوت الطيبة. نحاول إن احنا نعطي من كل قسم من هذه الأقسام الشيء الجيد، الشيء الطيب إن شاء الله. القهوة، الهيل، جميع التمور بأنواعها، وإن شاء الله بإذن الله في المستقبل القريب نقدم الشيء الأفضل والجودة والنوعية أيوة. ممتازة لزبوننا الكريم إن شاء الله. عندنا تسهيلات، عندنا تخفيضات وعروض إن شاء الله بإذن الله. بدأنا بعروض الهيل ما شاء الله. وسنأتي قريبا إن شاء الله بعروض القهوة وغيرها إن شاء الله بإذن الله عز وجل. تمام يا أبو عزام، هل يوجد عندكم وصفات طبية مجربة؟ والله هي الوصفات هي يعني لسنا بأطباء عشان نأتي بوصفات، ولكن في أشياء يعني بحسب عرف الأعشاب وغيرها، مثل خلطات للقولون، خلطة للسكر لمرضى السكر، أيوة، لمرضى الثعلبة، اللي عنده ثعلبة، اللي عنده إكزيما، اللي عنده آلام في المفاصل في الأعصاب. هذه لها سبحان الله أشياء، يعني أشياء كل شيء له حسب تمام. هل أحد أخذ منك الوصفة من أي أحد الوصفات وجربها؟ نعم بإذن الله. هي وصفة القولون بأمر الله عز وجل. ما شاء الله. وصفة القولون استفاد منها ناس كثيرين، ووصفة آلام الأعصاب والمفاصل استفاد منها كثيرين. عندنا بعض الزيوت مرخص لها، طيبة ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله. وغيره يعني مثلا في مكسرات عندكم؟ عندنا نبدأ بعروض الهيل. عندنا الهيل ايوه، هي عروض جملة، يعني زي هذه الحبة الفاخرة اللي هنا، لو تودي الكاميرا، هذه سعرها الكيلو 220 حاليا في اغلب المحلات، الا انه عندنا احنا نوفرها ب 190. ايش النوع يعني هذا؟ هذا كاردكس رقم 1 امريكي، حبة فاخرة. تمام. وهذا النوع الثاني ايضا قريب من الحبة الفاخرة، هذا بسعره ب 200 ريال، احنا نوفره ب 180 ريال. ما شاء الله. وهذا الدرجة الثالثة سعره 190 ريال، وإحنا نوفره ب 170 ريال. وهذا المفتح نعطيه بسعر الجملة، سعره 150. وعندنا أيضا الهيل المفتح، وهذا سعره 150 ريال، وهذا سعر الجملة نفس جملة جدة. ما شاء الله. وعندنا خلطات القهوة وأنواع القهوة المعلبة. وعندنا الهيل، هذا الهيل هيل الماس الأخضر. أيوة. هذا هيل طيب كويس. وعندنا القهوة التركية. عندنا قهوة الرياض أيضا، هذه تتوفر لدينا تقريبا ما توجد في محل تقريبا هنا في الوجه إلا عندنا. هي قهوة مميزة، لكن أغلب الناس ما تفهم فيها، يفهموا فيها في الرياض. وعندنا قهوة الركن اليمني، قهوة برية، هذه مكوناتها قهوة وهيل وزعفران مسكة. وأيضا قهوة الشيوخ اليمنية، هذه قهوة الركن اليمني، قهوة الشيوخ، هذه ممتازة جدا. عندنا قهوة أبو صالح بنوعها، وعندنا قهوة ذوق الماضي الجديد هذا. وعندنا هذه قهوة نواة التمر وعليها عرض، الثنتين ب15 ريال عليها عرض. وعندنا أنواع كثيرة من تمام. القهوة، مثل قهوة بيشا وقهوة الشيوخ الذهبية. قهوة الشيوخ الذهبية تمام يا أبو عزام. ايش الشيء اللي يميزك؟ وبن العميد ايضا، جميع انواعها. بن العميد الغامق مع الهيل، والفاتح مع الهيل، والوسط مع الهيل. كويس. والوسط بدون هيل. قهوة فرنسية.
عندنا حاجات كثيرة أيضا. الشواهي مثل على شاهي أبو شيبة، الشاي الأخضر بالزنجبيل، الشاي الأخضر بالنعناع. عندنا السلطان الشاي الأخضر المغربي. عندنا الشاي والزنجبيل هذه الأكياس. عندنا ريد ليبل شاي، وشاي خدير، وشاي ليبتون، شاي كابوس، شاي الصمان، شاي رأس الحصان، وشاي الغضا بنوعين، الفتلة والفرط، وشاي ربيع بنوعين، وشاي غمدان بنوعين. في عندك خواتم يا أبو رفيق لو سمحت. عندك الخواتم هذا؟ أيوة، هذه جيبها. خواتم تابعة لعطارة جبال اليمن، يعني من باب تراثي لأنه فيها عقيق. وهذا من فضة؟ أيوة نعم، فضة أصلية. خواتم يمنية وتركية بنفس الوقت. ما شاء الله. تراثية يعني نفس. نعطيك بعضها، نوريك بعضها. عندنا هذا الخاتم، مثل هذا الخاتم مثلا، خاتم مشجر هذا. أيوة. الذي يلبسه هنا يعني عقيق هذا؟ نعم، حجر كريم. ما شاء الله. وهذا عقيق أيضا حجر كريم. وعندنا بعض الخواتم التي فيها مثل التحف المعمارية، زي هذا خواتم تركية عليها رسمة المسجد وهكذا، يعني فضة محكورة. وفي حاجات يعني كثيرة لا يتسع المقام لذكرها. في حاجات مرة جميلة، في خواتم كلها يعني ممكن زاركون وغيره. أسعار هذه الخواتم يفرق من محلات ثانية؟ نعم، تختلف الأسعار. تختلف الأسعار من خاتم إلى خاتمة؟ من خاتم إلى خاتم. في من 80، في من 200، في من 300. تمام. خواتم على 500 ريال أيضا، وكل على حسب النوعية. تمام. نعم يا أبو عزام، الشيء اللي يميزك عن أحد ثاني في العطارة أو في أشياء العطارة؟ والله احنا حريصين يعني في الجملة ان احنا نجيب الحاجة الممتازة. تمام. يعني النوعية الطيبة للزبون. يعني مثل الزيوت، صرنا نجيب زيوت طيبة جدا، وهي ان شاء الله جاية في الطريق. ايضا زي زيت الزيتون، صرنا نجيب زيت السوسن وزيت الارض. زيت الارض، الزيت الفلسطيني، لانه زيت جميل. وبعض الذي يميزنا ايضا المرة، على مستوى المرة هذه هي مرة شقراء. هذه المرة ممتازة جدا جدا، لأنه أغلب المرة تجي سوداء، ولكن صرنا نوفر الشقراء. هذا مر طبيعي تبع مملكة أصل اللبان، ممتاز جدا جدا. تمام. وأيضا عندنا اللبان الحوقري العماني، استطعنا أن نوفره. وهذا لبان يصل الكيلو إلى 200 ريال، لكن نحن نبيعه ب 150 ريال. هذا اللبان الحوجري العماني، لبان الذكر، عليه أكثر من 20 فائدة كما في مختبرات إخواننا في عمان. تمام. وأيضا عندنا الزبيب اليمني، هذا الزبيب الفاخر. ما شاء الله. زبيب فاخر جميل جدا، وزبيب بنوعين، الزبيب هذا وهذا الزبيب الأسود، مفيد جدا لفقر الدم. الذين عندهم أنيميا وفقر الدم، عافانا عافاكم الله. آمين آمين. وعندنا شمع، تميز بالشمع بجميع أنواع. عندنا شمع يمني، شوف مثل هذه نوعين. هذا شمع مربعي، اسمه مربعي، له موسم معين. وهذا الشمع الدوعني سدر درجة أولى، وطبعا هذا على حسب النوعية. هذا أفضل من هذا وكله طيب ما شاء الله. لكن هذا أقوى لأنه موسمه موسم سدر خالص. وأيضا عندنا بهاراتنا، جميع البهارات بكل ما تفكر بنوع من أنواع البهارات موجودة. ما شاء الله. يعني مثلا هذه بهارات الركن اليمني، بهارات نظيفة، يعني مثل البابريكا، مثل الليمون الأسود، مثل الزعتر المطحون، الزنجبيل بالكركم، الزنجبيل بالقرفة، كركم الجز، كركم مطحون. عندنا الكزبرة المطحونة، أيضا بهارات بدون كركم. من المميزات عندنا بهارات المضغوط لحاله، بهارات اللحم لحاله، بهارات الدجاج لحال، بهارات السمك لحال. عندنا الفلفل الأبيض، الفلفل الأسود. عندنا بديل الماجي الأصفر، بديل الماجي الأحمر، بديل الماجي الأبيض. عندنا بهارات بريانية، عندنا أبزار المعمول، عندنا بهارات الشوربة. عندنا أيضا مميزنا بهارات السبعة، هذه بهارات جميلة. أيضا بهارات عثماني، هذه بهارات جميلة. بهارات حلبية، البهارات الحلبية أيضا تتوفر لدينا. وبهارات أنواع كثيرة، مسمنات القريش أيضا، والكاري الحار. عندنا 4 أنواع لبهارات الكبسة، هذا نوع وهذا نوع آخر، وفي نوعين لم تتوفر الحين لأن أخذها الزبائن، إن شاء الله تجينا بإذن الله.
ما شاء الله. أيوة. والسمن؟ وعندنا السمن غنم، هذا سمن الفقرة المدينة، سمن مضمون وسمن طيب، هذا سمن بدون إضافات. وأيضا يتواجد لدينا السمن الأصفر لأنه خلص ويجينا إن شاء الله. وعندنا هنا أنواع للشمع التركي، هذا زهور شمع رخيص. وعندنا تبور، وعندنا بخورات مثل بخور ساعة صفا، بخور عاشق العود، وعدة بخورات هنا. لكن ما يميز هذه البخورات هذا بخور ساعة صفا ما شاء الله تبارك الله، فواح وجميل جدا جدا جدا. وأنصح كثير من متابعينا ما شاء الله يأتي ويأخذ هذا البخور. ما شاء الله. يعني تقول بس هذا البخور كأنه قيمته أكثر من 400 ريال، لكن نحن نوفره ب 30 ريال فقط. أظن عندك باقي هذه علبتين. أيوة فقط باقي علبتين لأنه الطلب عليه. ما شاء الله. عندنا خلطات، الشاي العدني 4 أنواع، هنا بعض الشباب، هنا القهاوي، وعندنا الهيل كراتين الذي يبغى كرتون نحن ناخذ من الجملة، وناخذ بعد الجملة 20 أو 30 ريال فقط بعد الكرتون. ما شاء الله. بجملة جدة يعني ناخذ بس مراعاة للزبون. عندنا هنا صوابين، هنا صوابين البابايا، وصابون الشيا، وصابونة الكبريت، وزيت جمال النساء الذي كان معدوم ومتوفر، معجون الحنة رانيكون وغيره، وحاجات كثيرة، وباراشوت، ومستك الهلال، وزيت الزيتون. وعندنا ألوان الطعام، اللون الأخضر ولون الفراولة ولون صفار البيض، صفار الزعفران. عندنا زيت جوز الهند البط، هذا متميزين. هذا ننصح فيه كثير من اخواننا الزبائن الذي يريد اكل وبنفس الوقت للشعر، لانه زيت جميل جدا، زيت غير مكرر، وهو من عصرة ميكانيكية باردة وشفاف عند الذوبان، وله رائحة جميلة ما شاء الله. ويكون لذيذ عندما يكون مطبوخ ايضا على الطبخ، على اي شيء من انواع الطبخ. في شيء بالطلب يا؟ هذه مكسرات ايضا، عندنا مكسرات رخيصة مراعاة لزبون الكريم. المكسرات عندنا جديدة وغير مرطبة، يعني مجرد ما ياكلها الزبون كأنها كلها طازة يعني. ما شاء الله. الفستق هنا هو ب60 ريال، نحن نوفره ب50 ريال. الكاجو ب60 ريال نوفره ب50. اللوز المحمص والني هذا ب55، نحن نوفره ب45 ريال مراعاة لزبوننا الكريم. عندنا الفسفس المصري، وهنا السوبر أيضا كيلو على 20 ريال، كيلو على 20 ريال. وهذا القرنفل الكيلو على 60 ريال، ويمكن ينزل 50 ريال عليه عرض. تمام. الكيلو القرنفل ب50 ريال مراعاة لزبون الكريم. وإن شاء الله القادم في شيء يوجد عندكم بالطلب؟ إن شاء الله القادم أجمل. سيأتي إلينا زيوت وادي النحل، منتجات وادي النحل كاملا، ويأتي إلينا زيت الزيتون الفلسطيني، زيت زيتون الأرض، ويأتي إلينا الزعتر الفلسطيني، زعتر الأرض، ومربى الأرض أيضا. وعندنا حاجات كثيرة ستأتينا بإذن الله عز وجل قريبا، وسنفاجئ بها زبوننا الكريم. ما شاء الله. جزاك. تمام أبو عزام، شكرا على هذه المعرفة وهذه الجولة السريعة. ما هي الرسالة تقدمها لإخوانك العطارين أو للزبائن اللي بيجون إلى العطارة؟ والله الرسالة التي أقدمها لإخواني العطارين، أقول إن العطارة هي مسؤولية وأمانة، لأن يعني فيها أشياء حساسة جدا، يعني في بيع القهوة أنواع، تجد الهرري وتجد اللقمتي وتجد البري وهكذا. فالإنسان يتقي الله ويراقب الله بأنه يكون يعني يعطي النوع الذي يطلبه الزبون، بمكانه. أيضا العسل أنواع، ويحتاج الإنسان أنه يعني يجيب الحاجة الطيبة. احنا حريصين بإذن الله، لنا أكثر من 10 سنين في هذه المحافظة الطيبة، في البلد الطيب هذا، ونجيب الحاجة الطيبة، الحاجة اللي إن شاء الله لأمانة وذمة. وعندنا مجال للزبون إنه فرصة التحليل والتجربة أو الترجيع وأخذ نقوده، يعني احنا نتعلم من الزبون. والنصيحة للزبون أيضا إنه يغسل الأعشاب، يحاول يغسل البهارات، يحاول إذا أخذ القهوة نية إنه يغسلها إذا استطاع، لأنه هذه الأشياء يعني أغلبها تجدها يعني معرضة للأتربة، للهواء وهكذا. أسأل الله العلي العظيم أن يوفقنا لخدمة إخواننا الطيبين، خدمة الإسلام والمسلمين. شكرا يا أبو عزام على هذه المقابلة وعلى هذه اللقاء وعلى هذه الجولة السريعة. وبارك الله فيكم والله يرزقكم. شكرا، جزاكم الله خير. العفو.